السلام عليكم، rebonjour. رانا مع DVCC، مع ال un 6 HDI nouveau اللي هو موتور تاع 301، تاع 208، تاع ال Partner، تاع كاع، يتشبع لهم كاع ويطلع عليهم كاع. Bon، مازلنا مع nettoyage تاع catalyseur و la vanne EGR. La vanne EGR هذه لقينا la soupape تاعها bloquée، لقيناها تحل بصح ما تغلقش. Bon، démonté نا la partie mécanique و la partie électrique، séparé ناهم باش ولات نقيناها بال bien و dégrippé نا la soupape باش ولات لاباس عليها. كي la soupape ما تغلقش في وقتها يصرى شوية دخان كحل و mauvais tirage، يصرى الدخان كحل و mauvais tirage، l'essentiel. Bon، كاين حاجة واحدة اخرى حبيت نوجهها لكم. كاين les joints هادو تاع الفيتر راهم يروحوا بزاف، راهم يروحوا، يجوا واحد هنا، يجي واحد كيما راني نركب فيها لهنا، ويجي واحد لهنايا، يجي هاوليك، بصح يسقوا في الفيتر. انا درت لكم وين يجوا، هام ليك وين يجوا، وكاين زوج لهنا. Bon، هادو les joints كي يكونوا يروحوا يولوا ال filtre يتكسروا les crochets تاوعو، تولي غدوه même كي تعاودهم ما يشدوش. هام ليك l'emplacement تاعهم، هاوليك واحد وين يجي وهاوليك le deuxième وين يجي. هذا كي تغفل عليه وتخليهم هكذا لهنا هنا، à force à force، وهام ليك الزوج الاخرين وين يجوا، مازال ما ركبناهمش. À force à force كي تخليهم هكذا les crochets هذو يتكسروا. شوفوا كيما لهنا، هاي كبر ال trou لهنا من قوة لي كان les vibrations كذا، من قوة les vibrations كانوا بزاف، ولا ينتكل هنايا وينتكل هنايا. شوفوا كيف نتكل هنايا، ها نتكل هنا يولي فيها ال jeu. هام ليك الزوج الاخرين يجوا لهنايا، يتمونطاو شوية un peu forcé ويجوا لهنايا. هادو de préférence اللي عنده، كيف تعرف بلي عيانين؟ تحكم الفيتر من اللور من هنايا، تزغدو تلقاه يزغد، تعرف بلي عيان. رانا جبنا لها اربعة باش نعاودوهم. Bon، la vanne EGR c'est bon، c'est réglé، نقيناها ورجعناها في بلاصتها، la soupape تاعها و la partie électrique و mécanique séparé ناهم les deux. Tuyau تاع recyclage من تم c'est réglé. Le catalyseur جانا مع عند السيد اللي ينقي les catalyseurs. شوفوا l'état تاعو كيف رجعوا لداخل، ها تقولي jamais دخل، jamais دار. ها شوفوا l'état تاع ال catalyseur، l'état تاع ال catalyseur لداخل كيف ولات. شوفوا la partie supérieure هادية، ها تنقى complètement. هاولي كيف يديمونطا en deux parties. هاو le monsieur هاو repéré ه ونقاه bien comme il faut وجابوه لنا وراح نركبوه. كي يتنقى ال catalyseur تاعها يولي ال moteur plus souple، يولي يدور في ال ralenti، plutôt يدور libre. Bon، هادي تنقي ال catalyseur قبل ما تبدا تاكل لك الزيت. الا بدات تاكل لك الزيت c'est trop tard اخي العزيز. De préférence قبل ما تبدا تاكل لك الزيت تنقي ال catalyseur تاعك. الا كان طلبي ماشي 100,000 ولا 100 وزيادة ولا مليحة تنقية، ماشي شرط نقوه غير حنا كما رانا نقو فيهم. حنا رانا sensibiliser و les gens باش قبل ما تصرى الكارثه نوجهوهم واش يديروا الحوايج اللي ملاح للطوموبيل، parce que الطوموبيلات هادوما اللي رانا فيهم ال constructeur يخمم غير باش يعاودوا les pièces، ماشي يخمم على durée de vie تاع الموتور ولا durée de vie تاع la voiture شحال تعيش ولا. دوك كيما راكم تشوفوا راهي الطوموبيله faible kilométrage، ماشي غير البيجو كامل، même les autres voitures. ها هو الرونج هذاك تاع GM هذاك، راني من داك نتبعو، نشوف الرونج، نشوف فيالار، نشوف l'Evoque، كاع راهم يطيحون en panne، ال Golf 7، ال Golf 8. ماشي شرط شغل غير البيجو اللي جاي عليه العورات 208 301. وباش تخدم بيها وتخدم باتقان وكذا لازم يكون عندك الراعي الرسمي اللي هو bien sûr كاساتي قدامك. الراعي الرسمي la mécanique لازم يحضر فيها، الا ما حضرش فيها هذاك كاساتي ولا كاس قهوه. L'essentiel هادوما les précautions à prévoir برك اللي ديروهم على ال voiture un 6 HDI nouveau. وال thermostat كيما وريتكم la fois passée، ال thermostat يلزم تتبدل parce que راه يدير مشاكل كبار. هذا واش كاين pour l'instant. نوريكم تيربو لهنا كيفاه كي كان مبوشي كيفاه يربي. عطيني تشوف بالي دقيقة عندك ديتها لي. شوفوا لهنا كيف l'état لهنا، شوف مازال نقو شوية لهنا. شوفوا لداخل، شوفوا التخشى، شوف هادي la soupape، هادي كاينين soupape اللي dégager كيما كي الموتور ما يسحقش بزاف الريح l'admission. Soupape هذه تنحل هنا، شوفوا وراها، هاي لك ما باش تبان لكم، اسمح لي تشوفها. هاي لك la soupape وراي، هاي لك تنحل وتنغلق. هاي شد لي هكذا دقيقه، شد لي كيما راني هكا، تعال هكذا هكذا تبان، اقعد هكذا هكذا. ها شوفوا la soupape كيف تنحل وتنغلق. هذه soupape turbo، ها هاي ها gérée par électrovanne. L'électrovanne تاعها هاوليك ورا، هاوليك l'électrovanne تحتها، هاوليك تحتها كحل، هاوليك كحل فيه trois tuyaux، هاوليك وهاو tuyau طلع التيربو. وكاين لهنا capteur تاع position تاع التوربو. هذه تروح لهم بزاف ال 1.6 HDI، يولي شاعل تشاك وشاعل ventilateur وتولي ما تيريش. انا كملنا الحصة تاع اليوم، نضربوا فيها كوبا اتاي ويكثر خيركم.